السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا متتبعي ومشاهدي قناة. معكم اليوم في شرح موديل زوين بزاف اللي هو ال maths financière. هاد ال maths financière هو عنده علاقة ب les intérêts، كيفاش نحسبوا les intérêts، ويعني مجموعة ديال les chapitres اللي غيكونوا عندنا في هاد ال module. عنده علاقة كيفاش نحسبوا هاد les intérêts. حنا مادام عنده علاقة ب les intérêts، نعطوه على التعريف شنو هما les intérêts ونفهموهم ونفهموا العلاقة باش كيتحسب هاد les intérêts. L'intérêt est le loyer de l'argent. هو هاد l'intérêt عبارة عن بحال كنقولوا الكراء ديال واحد الفلوس. مثلا انت مثلا تسلفتي من عند la banque ديالك واحد القدر ديال الفلوس، وخلال واحد المدة مني غدوز هذاك المدة ما غاديش تعطي la banque ديالك غير هذاك القدر اللي عطاتك. بطبيعة الحال حاجة ما كتكون مجانية، يعني راه ضروري عطاتك هذاك الفلوس الا وغتخلص عليهم واحد les intérêts. كتعطي هذاك القدر plus les intérêts. هادشي اللي بيقصدو لينا هنايا. Elle peut être une dépense pour l'emprunteur. يقدر يكون dépense بالنسبة للشخص اللي كيتسلف، يعني خاصو يخلص les intérêts، او لا يكون c'est un revenu بالنسبة للشخص اللي كيسلف، بحال la banque، هذاك les intérêts بالنسبة لها راه c'est un revenu. Dans le cas de l'intérêt simple, le capital reste invariable pendant toute la durée de prêt. يعني داك ال capital ما كيتغيرش خلال هذيك المدة كاملة اللي كيكون فيها هذاك ال déplacement ديال هذاك ال capital. اللي كيتغيروا في هذه الحالة هما يعني كيبقى يضافوا les intérêts. كاك l'emprunteur doit verser à la fin de chaque période l'intérêt dû. يعني كل هذاك ال période اللي كتكون في هذاك السلف، هذاك الشخص اللي كيتسلف راه كيرد ال capital plus les intérêts. دابا لحد الان الامور واضحه. Calcul pratique، كيفاش غادي نحسبوا هاد les intérêts؟ عندنا العلاقه ديالتو simple: l'intérêt كيساوي C fois T fois n مقسومة على 100. C هو ال capital placé، و T راه هي taux d'intérêt، و n هي la durée de placement، و i راه هو كنسموه les intérêts rapportés par le capital C، هو l'intérêt اللي كنحسبو حنا وباش نردو ال capital plus هذاك les intérêts. دابا هاد العلاقة عندها علاقة بالسنوات، يعني ملي كتكون عندي la durée بالسنوات كنقسم على 100، ولكن الا كانت عندي la durée مثلا ب les jours، بحال مثلا هنا غادي نقسم على، الا كانت عندي ب les mois مثلا بالشهورة كنقسم على 1200، ولكن الا كانت عندي هذيك la période de placement عاوتاني ب les jours راه كنقسم على 36. كنرد البال لهاد la durée، خصنا نعرف واش ب les mois ولا ب les jours ولا ب les années، على حسب. كانت ب les années راه كنقسم على 100، كانت ب les mois راه كنقسم على 1200، كانت ب les jours راه كنقسم على 36000. نمشيو نخدمو اول exemple باش نفهمو هاد les intérêts مزيان. قالوا لنا في l'exemple الاول: calculons l'intérêt produit par un capital de 30 ألف درهم placé pendant 3 ans à un taux annuel de 11%. ال corrigé ديال هاد التمرين ساهل. كنديرو l'intérêt اولا، كنشوف المدة عطاوها ليا بالسنوات، كنطبق العلاقة اللي فيها السنوات، كنقسم على 100. C راه هو ال capital 30000، taux هي 11، كنحط 11 fois شحال ديال السنوات اللي هي n 3، مقسومة على 100. هي هادي l'intérêt ديالي. ال calcul ديالنا غادي يعطينا 9900 درهم. هذا l'exemple الاول. نمشيو نشوفو l'exemple الثاني. L'exemple الثاني كيقول لنا: quel est l'intérêt produit à intérêt simple par un placement d'une somme d'argent de. 12,500 درهم au taux ديال 10.5% par an، يعني في السنة، pendant 96 jours. ال corrigé ديال هذا simple. L'intérêt، كنشوف اول حاجه المده، la durée، كيفاش غادي باش عطاوها لنا ب les jours، غنطبق العلاقه ديال les jours مباشره. عندي C fois t fois j، 6 مقسوم على 36,000. هذه هي المده ديال اولا العلاقه ديال les jours. C هو ال capital، عندي 12,500 ها هي، fois t، t هو le taux 10.5، وكنديرو بطبيعة الحال ب le pourcentage، 10.5 fois les jours، عطاوني 96 jours، راه هي هادي 96 jours مقسوم على 36,000 كتساوي 350 درهم. شوفوا l'exemple الثالث. Quel est l'intérêt produit par un placement de 150 ألف درهم au taux 9.5% pendant 7 ديال الأشهر؟ المدة عطينا ليا ب7 ديال الأشهر، مباشرة كنمشي نطبق العلاقة اللي فيها اللي كنحسبو بها المدة ملي كتكون عندي الأشهر، يعني كنكونو نقسمو على 1200. عندي C fois t fois m، m عدد الأشهر مقسوم على 1200. Capital ديالي 150,000 درهم هيا، في ال taux، taux راه هو 9.5، وبالنسبة la durée راه هي 7، 7 ديال الأشهر مقسوم على 1200 كتعطيني 8312.5 درهم. نشوفو ال exemple رقم 4. Exemple رقم 4 كيقول لنا: soit un capital de 30,000 درهم placé à intérêt simple du من 2 مارس حتى ل5 يونيو de la même année، taux annuel de 12.5%. طالبين منا calculer l'intérêt produit par ce placement. إلا لاحظتوا في هاد l'exemple ما عطاونيش المدة محددة. L'exemple اللي فاتو كانوا كيعطوني شحال ديال المدة، يعني 90 jours، 5 ديال الاشهر، 3 سنوات، على حسب، ولكن هنا ما عطاوهاش ليا محددة، يعني انا اللي مطلوب مني نحدد هذاك n. اول حاجه غتكون عندي ب les jours، العلاقه ديالتنا هي هذه: I كتساوي C fois t fois j مقسومه على 36,000. كلشي معروف، j هي اللي شويه خصني نحددها انا. منين بادية عندي هاديك la durée؟ بادية من 2 مارس حتى ل5 جوان. كنجي ندير l'axe de temps ديالنا هو هذا، عندي هاي عندي مارس، ابريل، ماي، جوان. بادي من 2 ماي، 2 مارس، هيا محددة من هنايا تقريبا 2 مارس حتى ل5 جوان. كنجي نحسب شحال كاين في مارس، شحال غادي تكون فيه الشهر الاول. الطريقه باش كنحسب الايام اللي فيه، كنشد شحال فيه، هو فيه 31، كنشد 31 نقسم منها جوج، جوج ياك فيه جوج، كنقسم منها جوج، 31، حتى الشهر ديال مارس فيه 31 يوم، 31 يوم كنقصو شحال فيه دابا، فيه جوج، كنقصوها كتعطينا 29. افريل شحال فيه؟ 30، كناخدو 30 كاملة. ماي شحال فيه؟ 31، كناخدوها كاملة. كنجي شحال كنمشي ناخد ديك المدة اللي كاينة عندي، حنا عطاوني 5 جوان، هي اللي غناخدها، 5 ايام. كنجمع هادو كاملين اللي هما هنايا كيعطوني 95 يوم. هذه هي الطريقة كيفاش غنحدد انا les jours. صافي، وكنطبق العلاقة ديالتي. ال capital هو 30,000 درهم fois 12.5 fois 95 مقسوم على 36,000، راه تعطيني 989.58 درهم. هذه هي الطريقة كيفاش غادي نحدد les intérêts وكيفاش انني نجبد la durée بوحدي. نمشيو نشوفو ال exemple رقم 5. Exemple رقم 5 كيقول ليا: trouver la durée de placement d'un capital de 50,000 درهم qui placé à un taux ديال 9.5% produit. À intérêt égal à 2770.80 درهم. دابا نيا نديرو ال corrigé ونحطو ونعرفو اشنو طالبين منا. دابا عطاوني les intérêts وعطاوني ال capital وعطاوني le temps، ولكن هاد المرة اللي مجهول هو la durée، يعني المدة اللي تحط فيها هذاك ال capital. حنا نحسبو هاديك la durée ب les jours ونحسبوها ب les mois، ولا بغا نحسبوها حتى ب les années نحسبوها ب les années. نطبقوا العلاقة، الا طبقناها في العلاقة ديال les jours راه خصها تخرج لينا ب les jours، ولا طبقناها في العلاقة ديال les mois خصها تخرج لنا ب les mois، وكذلك les années. عندي l'intérêt كيساوي C fois t fois j على 36,000. نجبد، احنا بغينا la durée، يعني j، يعني n هي la durée. غنجبدو هذاك j انطلاقا من هاد العلاقة. الا بغينا نجبدو j من هاد العلاقة راه كنديرو كيف ما تعلمنا، يعني يعني كيفاش نجبدو يعني واحد المجهول من خلال واحد القاعدة. عندي i وهنايا عندي القسمة، الا كانت عندي القسمة كتولي بحال الضرب. هنايا i كنضربها في 36,000 كتولي هنايا، كيولي عندي جوج ديال الاطراف، وهاد C fois t هي اللي غتولي لتحت كيف ما هنايا، يعني n هي j، يعني المدة كتساوي i fois 36. هاد i ضربناها في 36 حيت كاينة قسمة، وهنايا في الضرب راه كيولي هو القسمة العكس. غنقسمو على C fois t. يعني كيفاش نجبد انايا واحد المجهول باي طريقه، ماشي غنمشي دائما نشد القواعد كاملين ونحفظهم، يعني نحاول نحفظ وحده ونخرج منها بزاف ديال القواعد. راه يقدو هاد العلاقه يقول لك جبد ليا ال taux، جبد ليا ال capital، جبد ليا j، جبد ليا i. انت خاصك تكون عارف كيفاش تجبد، انك تحاول تجبد اي مجهول من هادو. وطبيعة الحال المسألة سهلة، ما فيهاش شي صعوبة. عطاتنا n j كتساوي i fois 36,000 مقسوم على C fois t. باش نجبدو la durée كتساوي، نطبقو هاد العلاقة، i هو les intérêts 2770.80، ها هي 2770.80 fois 36، ها هي 36 اللي عندي في القاعدة، مقسومة على ماذا؟ مقسومة على ال capital fois le taux. Capital عندي هو 50,000 درهم، ها هي، fois le taux اللي عاطيني هنايا في هاد l'exemple هو 9.5. كنطبق ال calcul ديالي كتعطيني 210 jours. دابا نشوفو الحالة ملي كنبغيو نديروها ب les mois. كناخدو العلاقة ديال les mois، كنجبدو منها m. طريقة كيفاش غنجبد m كيف العادة عاوتاني الضرب، نحاول نجمع الاطراف هكا يعني نخرج m من هاد العلاقة، كتعطيني i fois 1200 مقسوم على C fois t. التطبيق العددي 2770.80 fois 1200 مقسوم على ال capital اللي هو 50,000 fois 9.5، كتعطيني 7 ديال les mois. و les années راه حتى هي غادي نعود نطبقوا العلاقة ديال les années ونخرجوا بها المده، ما كاينش فيها شي صعوبه. مهم اللي غتاخدو من هذا الفيديو، يعني العلاقة هي هذه، مرة كتكون عندي ب les mois، مرة تكون عندي ب les jours، مرة تكون عندي ب les années. وقد يطلبوا منكم اي حاجة من هادو، يعني قد يطلبوا منك la durée او لا يطلبوا منك le taux او لا يطلبوا منك ال capital او لا يطلبوا منك i. مهم انت كتطبق هذاك الشيء اللي عندك في التمرين اللي عاطينك وكتجبد اي حاجة من هاد العلاقة. نشوفكم في الفيديو الماجي، وما تنسوش partager و j'aime الى عجبكم بطبيعة الحال الفيديو. وفي نفس الوقت ان شاء الله نكملوا داك الشيء اللي باقي تابعنا في الفيديو الماجي ان شاء الله. نضرب لكم موعد، الى اللقاء وشكرا على حسن تتبعكم.